السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا التربيتينيا. بالنسبه للتربيتينيا متعلقه بواحد لابارتيو. دونك هاد لابارتيو هادي كما كتشوفوا عندي هنا بارتيو ساهله غير باش ندير بها. من بعد ان شاء الله غادي نتعمقوا في لي بارتيو. دونك عندي هنايا لا بروميير كيسيون اللي هو لونسي مايكروسوفت لو لوجيسيال مايكروسوفت اكسل. دوزيام كيسيون reproduire et mettre en forme la feuille de calcul ci-dessous. يعني غادي تدخل اكسل من بعد غادي تكتبوا هاد لي دوني هادو. لا كيسيون نيميرو 3 mettre en forme، يعني غادي تكتبوا هاد لا كيسيون نيميرو 2 غادي تكتبوا هاد لي دوني من بعد ديروا لا ميزون فورم. بالنسبه لا ميزون فورم راه الامر الطريقه ساهله باش نديرو لا ميزون فورم. اول حاجه خصني اونكادري هاد لي دوني. باش اونكادري يعني باش ندير لهم واحد الاطار خصني سيليكسيوني لي دوني كما كتشوفوا. من بعد غادي تمشيو لونغلي اكاي، لونغلي اكاي وبالضبط لا زون بوليست ما غادي تلقاو لا كوموند بوردور. غادي نسيليكسيوني، غادي نكليك على الفلاش ديال بوردور ونختار توت لي بوردور، اولا نختار نكليكي على اوتر بوردور. من بعد غادي تفتح لينا واحد لافوناتر، واحد لونغلي صغيره. دونك هاد لونغلي صغيره، هاد لافوناتر صغيره فيها بزاف ديال لي زونغلي بحال نومبر، الومنيوم، بوليس، كل اونغلي الدور ديالها. حنا غادي نختاروا لونغلي، غادي نكليكيو على لونغلي بوردور. دونك في وسط لونغلي بوردور عندنا بليزيور زون، منهم لا زون لين، لا زون بريسيليكسيون، لا زون بوردور. دونك بالنسبه لا زون لين فيها دو زيليمون اللي هما ستيل اي لا كولور. دونك شنو كنقصدو بالستيل؟ الستيل هو الشكل ديال الاطار اللي غادي ناثر به. دونك غادي نختار باغ اكزومبل هاد الستيل هذا ونختار واحد لا كولور. باغ اكزومبل غادي نختار لا كولور بلو. وفي لا زون بري سيليكسيون سوا عندي ثلاثه ديال لي زيليمون، ثلاثه ديال لي كوموند. لا بروميير كوموند هي aucune، la deuxième commande il y a compteur et la troisième commande il y a intérieur. donc aucune الدور ديالها هو انه اذا كان عندي واحد الاطار واحد لا بوردور بغيت نحيدو غادي نكليكي على aucune. compteur غير باش ناثر الجدول اولا لي دوني من على برا. اما intérieur باش ناثر لي زيليمون من الداخل. دونك انا غادي نختار واحد ستيل عادي، غادي نختار لا كولور نكليكي من بعد على كونتور، يعني نفس الاطار اللي غادي يكون على برا هو اللي غادي يكون لداخل. ومن بعد نكليكي على اوكي باش نابليكي هاد الموديفيكاسيون اللي درت. هذا بالنسبه للكونتور. بالنسبه لا بوردور من بعد غادي نبدل في لا كولور دو رومبليساج ديال هاد لي سيلول من A1 حتى ل E1 ومن A1 حتى ل A6. دونك باش نسيليكسيونيهم اون ميم طون غادي نكليكي على توش كونترول بهذا الشكل هذا باش نسيليكسيوني هاد لي زيليمون في نفس الوقت. نزيد معاهم حتى لا سيلول بي 7 بي 8 بي 9 et بي 10 et la cellule B11. من بعد يمكن لي نبدل في لا كولور دو رومبليساج. باغ اكزومبل غادي نختار هاد لا كولور اللي هو باغ اكزومبل لا كولور فيردون اكسنتياسيون 5 كلير 60%. دونك غادي تمشيو لونغلي اكاي. هاد لا كوموند اللي سميتها في لا زون بوليس، لا كوموند اللي سميتها لا كولور دو رومبليساج. غادي نختار واحد لا كولور اللون اللي يعجبكم يمكن لكم تختاروا. دونك الريزولتا فين اللي غادي نحصل عليها هي هادي كما كتشوف. دونك نفترضوا راكم ديجا درتو لي يعني كتبتو لي دوني، درتو لا ميزون فورم. غادي تجي المرحله الثالثه اللي هي لونغوجيسترومون ديال هاد لي دوني اللي كتبتو. دونك انغوجيستري لو كلاسور سو لو نوم دو بي7 دون فوتر بروسي. دونك لونغوجيسترومون ساهل، غادي تمشيو لونغلي فيشي، le menu fichier. من بعد غادي نكليكي على enregistrer sous، غادي نكليكي على parcourir. ومن بعد نختار واحد الدوسي اللي غادي ندير فيه هاد لي دوني. باغ اكزومبل غادي نديرهم في هاد الدوسي هذا اللي هو FP première année site 1 ونكليكي على enregistrer. فوالا
Donc هذا بالنسبة troisième question. بالنسبة quatrième question اللي هو dans la feuille, dans la cellule E2, saisir la formule pour calculer le coût du ciment ordinaire. يعني في هاد لا سيلول هادي E2 غادي نكتب لا فورمول غير باش نحسب المونطون ديال السيمون اوردينير. دونك في هاد الطابلو كما كتشوفوا عندنا désignation على لي زارتيكل. Par exemple, on a ciment ordinaire, contreplaqué, fer tendu 10 إلى آخره. عندنا les unités يعني باش كنعبروا هاد les articles. Par exemple, ciment ordinaire كتعبر بالصاك. l'unité ديالها هي par sac. pièce, unité, الكيلو والغولون. بالنسبة لا كونتيتي هي الكمية اللي عندنا في هاد لا فاكتور ديال كل ارتيكل. Par exemple, عندنا 200, 100, 147, 37 et 36. بالنسبة للبري يونيتير كنقصدو به هو الثمن ديال كل ارتيكل، وفي الاخر غادي نحسبو لو مونطون. دونك لو مونطون غادي ندير ايكال وغادي نكليكي من بعد على لا سيلول ديال السيمون اوردينير اللي هي 200 لا كونتيتي. غادي ندير لا مولتيبليكاسيون اللي هي نجمه ايطوال او نكليكي على لا سيلول ديال البري يونيتير ديال السيمون اوردينير. غير هنا كما كتلاحظوا معايا كتبت ايكال، ضروري خصني نكتب ايكال باش ندير لا فورمول. خصني ضروري نسبقها بايكال. سي 2 كنقصد به لي دوني اللي كاينين في لا سيلول سي 2. دي 2 كنقصد بها لي دوني اللي كاينين في لا سيلول دي جوج. يعني بلا ما نكتب 200 نضربها في 4960. علاش؟ لان هاد لا كونتيتي والبري يونيتير راه ممكن يتبدلوا. دونك اذا تبدلوا كتبتهم يعني بطريقه عاديه، يعني حتى في المونطون خصني نبدلهم. من الاحسن نكتب لي ريفيرونس ديال لي سيلول باش واخا نبدل في لا كونتيتي او لا في البري يونيتير كما غتشوفوا دابا. غادي نكليك على اونطري. لاحظتوا معايا دونك 200 مضروبه في 4960 البري او المونطون هو 992 الف. مثلا بغيت في لا كونتيتي نرجع غادي ندير 300 اوتوماتيكمون ملي غادي نكليك على اونطري المونطون غادي يتبدل. هذا هو لافونتاج انني نستعمل لي ريفيرونس ديال لي سيلول. هذا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 5. copier la formule de la cellule E2 pour calculer le coût des autres articles. يعني غادي نجي لهنا غادي نسيليكسيوني، يعني هادشي اللي درتو في المونطون غادي نعاود نديرو في هاد لي زارتيكل كلهم. غادي نسيليكسيوني لا سيلول ديال المونطون ديال لا بروميير ديال السيمون اوردينير. غادي نجي لهاد لو كوان اللي كاين في التحت على اليسار على اليمين حتى كتبان لي هاد بلوس اون غرا بلا كولور نوار. غادي نكليكي على بلو بوطون كوش ونانكريمونتي حتى لاخر ارتيكل باش ما نعاودش الخدمه اللي درتها باش ما نعاودهاش نضيعها. بهذه الطريقه كتم لانكريمونطاسيون. بهذه الطريقه نقول هذا هو لافونتاج ديال الاكسل باش نكتب لي زوطخ لو مونطون ديال لي زوطخ ارتيكل بهذه الطريقه. هذا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 5. بالنسبه 6 dans la cellule E7 saisir la formule permettant de calculer le montant total hors taxe. بالنسبه للتوتال يعني المونطون توتال hors taxe كنقصدو به هو لا صوم ديال هاد لي مونطون كاملين بهم. باش ندير لا صوم ديالهم كما شفنا سابقا يمكن نستعمل لا فونكسيون صوم، سوا تكتبها بالدك سوا غادي تسيليكسيوني انطلاقا لي فونكسيون اللي كاينين في الاكسل. دونك كنكتبوها بيدنا. غادي نكتب صوم لا فونكسيون صوم. غادي نفتح البارونتيز ونسيليكسيوني هاد لي دوني. لاحظتوا معايا عطاني هنايا اونتر بارونتيز E2 de point E6 يعني انطلاقا من لا سيلول E2 حتى لا سيلول E6. ونشد البارونتيز ونكليكي على اونتري. دونك عطاني المونطون توتال اور تاكس. بالنسبة à la question 7, sachant que la remise تتساوي هو المونطون توتال اور تاكس مضروبة في 5%. دونك في هاد لا سيلول هادي خصني نكتبو
خصنا نكتبو لا غوميز، يعني شحال غادي يخفض لهاد البري اللي كاين في المونطون توتال اوف تاكس. دونك غادي نديرو ايكال ديال لا فورمول، غادي نكليكي على هاد المونطون توتال اوف تاكس، ندير ايطوال، ونكليكي على لا غوميز اللي هي 10%. من بعد غادي نكليكي على اونطري باش تحسب المونطون او لا غوميز. دونك من هاد البري هذا غادي ينقص لينا واحد لا غوميز تخفيض ديال 211,021 درهم. دونك علاش كنكتب بهاد الطريقه؟ لان لا غوميز كتبدل كل مره كتبدل. دونك هنا يمكن ندير مثلا 5%، غادي نكتب 5 ونكليك على اونطري، اوتوماتيكمون لا غوميز كتبدل بهاد الشكل. هذا بالنسبه لهاد لا كيسيون اللي هو 8. بالنسبه ل 8، sachant que le montant de la TVA كتساوي النت كوميرسيال مضروبه خصني بعدا نحسب النت كوميرسيال، راه كاين شي حاجه في السيستم ديالها. دونك باش نحسب النت كوميرسيال، النت كوميرسيال هو المونطون توتال دو تاكس كنقص منه لا غوميز. دونك هذا هو النت كوميرسيال اللي هو دابا الثمن اللي غنخلص هو هذا، باش نقص منه لا غوميز. بالنسبه للمونطون TVA يعني هو الثمن نت كوميرسيال مضروب TVA. وفي الاخر المونطون نت ابيي هو نت كوميرسيال زائد، يعني غادي نكليك على تسويل، من بعد ندير بلس ونكليك على هاد لا سيريز اكس. دونك التمرين ساهل مفيهش شي صعوبة كبيرة. دونك هاد الأسئلة راه كاين ديجا جاوبنا عليهم. بالنسبة للتنمية اكسود بقاو لينا 10. appliquer le format monétaire sur les données de la colonne préunitaire et la colonne montant. يعني غير هادو غادي نافيشيهم بالدرهم، غادي نسيليكسيوني هاد لي دوني. من بعد غادي نمشيو لونغلي اكوي، لا زون نومبر في عوض ستوندار غادي نختارو مونيتير باش افيشها مع بالدرهم. نتوما اختيما تقدروا غادي تافيشها لكم بالدولار، يعني غير يعني ديك العملة غادي يمكن تبداو بالبارامتر ديال البيسين ديال البانو دو كونفيغوراسيون بنفس الطريقة. غادي نسيليكسيوني هاد لي دوني ديال المونطون، غادي نمشيو لونغلي اكوي، لا زون نومبر، ونكليكي ونختار في عوض ستوندار غادي نختار مونيتير.